جبت 18.06 في ال bac libre علوم فيزيائية سنة 2022 وانا عندي 28 عام، وقدرت على اني ندوز les concours ENSA، l'ENSAM، l'ENCG وال médecine، وتقبلت فيهم باربعه. وما بين 2023 و 2025 عاونت اكثر من 500 واحد انهم يتحصلوا على bac libre بنقاط ممتازه، 14، 15، 16 حتى ل 17، وانهم ياكسيديو ال médecine، l'ENSA، l'ENSAM، l'ENCG، l'IAV، l'UM6P وما الى ذلك. ولا كنت انت ناوي تدفع الباك حر وباغي تحصل على نقاط ممتازه، اقل حاجة تكون عندك هي 16، وتاكسيدي لهاد les écoles اللي هضرت عليهم قبل، فما عليك الا تحضر معنا واحد الحصة مجانية مباشرة اللي غادي تكون نهار الحد ان شاء الله مع 8 ديال الليل، اللي غادي نشرح فيها بالتفاصيل الافاق ديال bac libre وشنو تقدر دير به، الحاجة اللي كيغفلوا عليها بزاف ديال الناس، خصوصا اللي انقطعوا على الدراسة واحد المدة اللي طويله، 20 عام حتى ل 30 عام. وغادي نعطي فيها واحد البرنامج متكامل، خطه واضحة خطوة بخطوة باش توصل لهذا الهدف اللي هضرت عليه وتحقق الحلم ديالك ودير واحد الانطلاقة جديدة في حياتك. للاسف ما نقدروش نفوتوا 500 مقعد في هذه الحصة المجانيه. الا بغيتي تشد بلاصتك غادي تهبط le lien في ال description، غادي تكليكي على اول رابط، غادي تديك لواحد الصفحة غتكتب فيها الاسم، الكنيه والايميل، يوصلك واحد ال email de confirmation كياكد لك بانك سجلتي وبانك خديتي بلاصتك. ومن بعد غيوصلك واحد الايميل اخر فيه الرابط ديال الحصة واللي ضروري خصك تكون مانستالي Zoom باش انك تحضر ليها وتتفرج فيها من الاول حتى الاخر وتطرح جميع الاسئلة اللي عندك بخصوص bac libre اللي انا غادي نجاوب عليهم شخصيا من الاول حتى الاخر. وان شاء الله غادي نكون الرفيق والمساند ديالك في هذه الرحلة ديال ال bac libre من الاول حتى الاخر فاش توصل للهدف ديالك ان شاء الله. هادشي اللي كاين، تهلا ليا في راسك ونتلاقاو ان شاء الله نهار الحد مع 8 ديال الليل.